السلام عليكم البنات، معكم يوميات ياسين. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم البنات؟ غادي نشارك معكم هاد الاكلة، الكفتة بالسردين. الكفتة بالسردين يعني بالخضر، غندير البصله، قزبر، معدنوس، مطيشه، الفلفله، مطيشه، الخيزو. هانتوما غير قطعتها قربتهم وصافي، ومن بعد غادي نطحنهم ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا البنات، هذه الشحمه كنطحنها مع السردين، الشحمه ديال الكلاوي ما فيها لا جلده لا والو. دايرة معاهم القزبر والمعدنوس والبصله، ما كثرتش فيها البصله، المهم فيها البصله زائد دابا غادي نطحن هاد الخضرة هادي، غادي نطحن هاد الخضرة مع سميتو في ال hachoir في الاخر الروبو، وغادي المهم انا ما غاديش ندير فيه الماء كاع. المهم جمعتهم هنا وطحنتهم، والماء ما كنديرش الماء، كينطحن هما كيطلقوا راسهم الماء، يعني ما دايرش فيهم الماء انا كاع. صافي هانتوما البنات دابا غنطحنوهم. ها حنا طحناهم، قطعنا باش ما نديروش الصداع في الفيديو. ها انتما كتشوفوا البنات ما فيهم كاع الماء، الماء ديالهم الخضر اللي طلقت الماء. المهم غادي نحيدو هذا ونردو عاوتاني الحوت وديك الشحمه نطحنوها. صافي البنات كنديروها في هاد الطاجين. هانتوما بعد ما قليت مزيان ديك الخضرة مع الزيت والتوابل وداكشي، درت فيها الكفتة، كورت الكفتة ودرتها فيها. ما بغيت نطول البنات حتى درت النص عاد وخليت هادشي باش تشوفوا معايا. صافي البنات دابا غادي نخليوها نستفو تما ديك الكفتة كاملة، وغادي نسدو عليها ونخليوها طيب شوية، نوليو نحركوها، ماشي نحركوها يعني هاي كنطلعو داك التحت مع الفوق وصافي. المهم غادي تشوفوا كيفاش درت لها بحال هكا البنات. دابا غادي نسدو عليها. نتوما التحركه البنات اللي كندير لها، ماشي كتحركوها يعني حتى تحلوا دوك الكويرات نتاع الكفتة، لا هي بلاتي، هانتوما هي بلاتي باش ما كتحلش. داك السردين كيبقى هكاك، ولكن غير جربوها البنات عادي. الا كان عندكم الروز، انا كنت مزروبه يعني ماشي عاد نسلق الروز وندير، يعني مزروبه وغير طحنتو دغيا هكا صافي، وقديتو درتو هكا كويرات. الا كان عندكم الرز عاود تسلقوه شوية، ديروا له نص سلقه وتخلطوه معاه، كيجي زوين حتى هو، كيجي زوين في الاخر ديالو مع السردين، يجي لذيذ زعما الصراحة. وكتبقاو تحركوا بحال هكا. دابا هي شاده في راسها، واخا حركتوه كيف ما حركتوها معليش، دابا راهي شاده في راسها. نتوما واخا تكوروها كيف ما بغيتو، تحركوها كيف ما بغيتو، ماشي مشكل. ها نتوما البنات بحال هكا صافي، كتخليوها حتى كتشرب كيف بغيتو. انا خليتها شربت مزيان صافي، عاد وحطيتها.